الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح الأول من يونيو. الجيش الروسي يتقدم في ثلاثة اتجاهات في القطاع الشرقي من مقاطعة زابوروجي، ويواصل عمليات التقدم ويدخل بلدة جديدة في اتجاه بوكروفسك. أما في قسطنطينيفكا فوحدات الجيش الروسي تواصل الضغط والتوسع، وسنتحدث عن السيطرة الروسية في المدينة كم تبلغ نسبتها. تابعوا كامل هذه التفاصيل في هذا الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من جبهة هنا زابوروجي من القطاع الشرقي، ونصل لاحقا إلى جبهة كوستانتينيفكا. بداية كانت القوات الروسية قد تقدمت في محيط فوزدشيفكا. تحركت قوات اللواء 40 من الجيش الروسي على طول المنطقة هنا كما تلاحظون. انطلقت من فوزدشيفكا على طول هذا الاتجاه، وسيطرت على كامل هذه المساحة الموجودة هنا أمامكم باللون الزهري. هذا التقدم الروسي الذي تشاهدونه الآن كان بعمق 3 كيلومترات وربع، بعرض الكيلومترين. على طول المنطقة هنا تحركت الوحدات الروسية لتقطع الطريق بين منطقتين هامتين، ليزدفيانكا التي سيطر عليها الأوكران في وقت سابق إن كنتم تذكرون، وهذه البلدة الموجودة هنا بلدة ليوبيتسكي. العمليات الروسية في هذا القطاع تستهدف على ما يبدو محاولة الضغط على ليزدفيانكا من هذا الطريق ومن هذا الطريق جنوبا ومن الجهة الشرقية. بمعنى آخر، الوحدات الروسية تحاول أن تستعيد زمام المبادرة وشن عمليات. لذلك رسمت لكم خطوط الطرق الرئيسية في المنطقة لمعرفة الطرق الرئيسية في هذه المنطقة، خطوط الإمداد لتسهيل فهم المعركة أكثر فأكثر. ويبقى هناك طبعا طرقات فرعية، طرقات ترابية، يعني لا يمكن رسم كل شيء، ولكن بشكل رئيسي القوات الروسية اليوم تضغط على طول هذه المنطقة، وأيضا تتوجه على طول هذه المنطقة نحو الغرب. هذه العمليات هامة لأنها تضغط على هذا الخط الموجود هنا كما تلاحظون، خط الإمداد للقوات الأوكرانية باتجاه أوريخيف في القطاع الأوسط. وهو بدوره يعني كما يفعل الجيش الأوكراني يضغط على خطوط الإمداد الروسية، ها هم الروس يقومون بنفس الأمر. جنوبا باتجاه فيرخنيا تيرسا تمكنت وحدات اللواء 155 مع الفوج 394 وتشكيلات عسكرية أخرى من الجيش الروسي التي تم استخدامها في وقت مؤخرا، وفي نفس الوقت تشكيلات كانت موجودة سابقا تعمل على طول المنطقة هنا لربط مناطق السيطرة بين فيرخنيا تيرسا وفوزدشيفكا. وهذا التقدم الروسي الذي تشاهدونه أمامك اليوم باللون الزهري كان بعمق 1.76 كيلومتر بعرض 1.78 كيلومتر على طول المنطقة هنا. إذا تتحرك القوات الروسية، لا يزال الأوكران منتشرين في هذه المنطقة. تعمل الوحدات الروسية على الضغط على طول هذا الاتجاه. تلاحظون هناك طريق يعني رئيسي يربط هذه المناطق ببعضها البعض، والقوات الروسية تتحرك ضمن هذه المنطقة ككل وتحاول استكمال السيطرة والتقدم نحو الغرب. القوات الأوكرانية هنا تواصل التمركز، إعادة التموضع بعد انسحابها من فوزيشيفكا وفيرخنيا تيرسا لهذا الاتجاه. أما في اتجاه ريزدفيانكا فكانت القوات الأوكرانية بحالة هي من تبادر بالهجوم، إلى أن قام الجيش الروسي بعمليات هجومية مع ساعات الصباح. وبالتالي علينا مراقبة كيف ستسير الأمور في المنطقة هنا، يعني من يسبق الآخر، كيف سيستطيع الطرف الذي يسيطر أن يحافظ على هذه السيطرة. فهذه أحد الأمور الهامة في الحرب، لا يكفي فقط السيطرة بل الحفاظ على مجرى السيطرة عليه. أما فيما يتعلق أيضا نحو الجنوب ضمن القطاع الشرقي، تمكنت وحدات الجيش الروسي من الضغط أكثر فأكثر في اتجاه يوليابيلسكي. هنا كما تلاحظون سأريكم خطوط التحصينات. شمال التحصينات باتجاه المنطقة التي كان يتحصن بها الجيش الأوكراني، دخل الجيش الروسي بقوة في هذه المنطقة، سيطر على كامل هذه المساحة. هذا التقدم الروسي كان بعمق نحو الكيلومترين بعرض 580 مترا. الوحدات الروسية تتمركز في هذه المنطقة هنا، سأشير إليكم إلى الصورة بشكل أقرب. تتمركز هنا، والوحدات الأوكرانية تحاول الضغط من هذه المنطقة باتجاه القوات الروسية، تحاول
يعني استهداف التحركات الروسية ومحاولة شن بعض الهجمات المضادة وإبعاد الجيش الروسي، فيما لا تزال الاشتباكات قائمة في المنطقة السكنية. وبالتالي نحن اليوم الجيش الروسي يحاول إغلاق المنطقة، يحاول الالتفاف على الجيش الأوكراني وعزله في هذا القسم عن هذا القسم، والقيام بعمليات لإجبار الجيش الأوكراني على الانسحاب بعد أن يحاول أن يكون قد ضغط عليه وقسم المنطقة دوائر صغرى. العمليات لا تزال مستمرة أيضا على طول هذا الاتجاه. الجيش الروسي يحاول التقدم في محيط هيركي. أيضا هناك عمليات ومحاولات للجيش الروسي للاختراق أكثر باتجاه المنطقة هنا، باتجاه ريفني وباتجاه دورينكا. علينا مراقبة إلى أين ستؤول الأمور. كذلك الأمر يعني المعركة قائمة في القطاع الغربي لكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه بوكروفسك، هنا الجيش الروسي تمكن من التقدم في محيط فاسيليفكا. فاسيليفكا التي كان قد سيطر عليها في 25 من مايو. اليوم الجيش الروسي يتقدم، يخترق ليسيطر وعلى هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. دخل المنازل الأولى في قرية ميرني وسيطر على المحيط في الشمال والجنوب. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 820 مترا بامتداد 1.71 كيلومتر. العمليات مستمرة، الضغط الروسي كبير ومتواصل ولا يتوقف عند هذا الحد، بل الوحدات الروسية تسعى إلى أن يكون هناك عملية توسيع أكثر للسيطرة في هذا الاتجاه وفي هذا الاتجاه. إضافة إلى ذلك الهجمات الروسية مستمرة في هذه المنطقة، يعني هناك هجمات متبادلة للجيش الروسي والأوكراني في هذه المنطقة، إلا أنه مع ساعات الصباح كانت المبادرة بيد القوات الروسية. لنرى إلى أين ستؤول الأمور. نحن اليوم نتحدث عن خط جبهة اشتباك كبير، وكذلك في جنوب دونيتسك الاشتباكات قوية جدا، ولكن نتيجة حشود الطرفين لم تتغير خريطة السيطرة. أما فيما يتعلق بمدينة كوستانتينيفكا التي كنتم تنتظرون الأخبار عنها، ها هي القوات الروسية تتقدم. استطاع الجيش الروسي السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ كيلومتر بعرض 550 مترا. لا تزال الوحدات الروسية تحاول تثبيت سيطرتها الكاملة على هذه المنطقة الرمادية. العمليات مستمرة هنا من قبل تشكيلات عسكرية مختلفة، حيث يعني لا يزال قوات الفوج 1465، فوج 1194، فوج العشر دبابات، الفوج 77 يعملون في هذا الاتجاه من القطاع الغربي من كوستانتينيفكا، مع عمليات باتجاه دوفابالكا في هذه المنطقة. أما الوحدات الأخرى من الجيش الروسي تحاول الاقتحام والاختراق أكثر في الجهة الجنوبية، إشغال الجيش الأوكراني، فيما الوحدات من الجهة الشرقية تحاول توسيع السيطرة وتوسيع الاختراق. حاليا الوحدات الروسية بهذا التقدم الذي نشرته لكم اليوم تكون القوات الروسية تسيطر على 41.02% من مساحة مدينة كوستيانتينيفكا، وهناك طبعا مساحات رمادية والباقي يمكن قول نسبة سيطرة أوكرانية. هذه هي التطورات باتجاه كوستيانتينيفكا. أما فيما يتعلق بجبهات خاركيف، سومي، كوبيانسك وفولشانسك يعني غيرها كلها وليمن، لا تزال المعارك مستمرة لكن دون أي تغييرات بخريطة السيطرة. أحبائي، هناك تقرير عن حصاد شهر مايو، التقدم الروسي والتقدم الأوكراني، أتمنى من حضرتكم مشاهدته. نشرته بالأمس. شكرا لكم دوما، وأدعوكم دوما إلى دعم القناة. هذه القناة بحاجة ماسة لدعمكم على كافة المستويات بكافة الأشكال لتستمر وتنتشر وتتوسع. شكرا على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.